كون مغني. الناس عم يسمونا جماعة اليوتيوب. شو جماعة اليوتيوب؟ ما انت جيت على اليوتيوب هكرتيه بشهر. عاجبين، مش عاجبين. وهذا بعرفه، بعرفه والله بعرفه، يغني معاه. تي بعرفه اغنيته حافظتها. اسمع ابو الشام، بدي اقول لك، بدي اقول لك ليك، انا بس ثواني. شوي شوي بدي اقول لك قصة. هلا انا بس بدي اقول لك شيء ضحى. بدي اقول لك شغلة. شو؟ غني شوي بس منها عشان نتذكرها. انا بعرف انه بينادوا لك ضحايا وانت ما بتعرفي غنيتي. ليه؟ بعرف، حافظتها غنيتي. عيب يا ضحى، عيب يا ضحى، هذا اللي بخلينا نعيط. انت عيتولك امس دراما. وكاي ما بتسمع غير تونسي، بتدعم اهل بلدها، ما بتدعم. ليه والله، ليه والله، ليه نعرفها غنيته والله. عندي track باللهجة التونسية على فكرة جاي. ولك شو هالفينير المنور؟ انا شوي وشك من الكاميرا، بعد على وشك كيفك شوي. يا حباب. ولك شو هالفينير منور. شوية سميتك سما. نحن الله ما طعمنا Hollywood smile من الله يا حباب. والله يا والله اسمع، هاي الكلمات رح تطلع منها هسه، رح تهلكها لليلى بالفينير بالاغاني الجديدة، رح تولعها. معلم مو شايفني ما مسكر تمي؟ هاي اللي نعرفها. وحاق يلي ما حن قلبها مرة ولا هلاك راح القلب يا يما ولا كان سمتك سما ما بيناسبك الا. شو تذكرتي mix يا ضحى؟ والله ما شاء الله عليك، من الأغنية عاملة ترند. شو احساسك وانت مشهور؟ شو احساسي وانا مشهور؟ كأنك مو مشهورة ضحى. اسمع يا الله يعينك. سؤال غريب. ضحى جاوبها جاوبها. احساسي وانا مشهور، هي الفكرة مو بالشهرة، الفكرة انه بلشت احس بالموضوع لما شفت عند الحمادات في حب بشراسة. هون الموضوع ما بتفهم شيء الحمادات، فهمها من متابعينه. يعني متابعينه حمادات. طيب اسمع الصراحة، يعني بحكي معك الصراحة، هي غنيتك هذه شهرتك كثير صح؟ لا هسه اقول لك شغله تتدخل، هاي مش بس هاي، في هاي اقوى منها الاغنية. شوف اسمع بيشرح لها شيء، انا بشرح لها شيء. انا بحكي لك عن المغرب العربي صح؟ يعني المغرب العربي اللي هو تونس الجزائر الكل سمعوا بالغنية هي، سمعنا بيك بعد الغنية هذه عادي، ما هو فهمت. انا على مستوى بلاد الشام كنت معروف من ايام تشيل وليلى وما مليت، ولكن لما صار عندي العمل المشترك مع مهند زعيتر، انتشرت بلبنان. لما نزلت سميتك سما انتشرت على مستوى الوطن العربي. ببفديكي انتقل المستوى، حتى فتت للمغرب العربي وفتت للخليج وفتت لأوروبا أكثر. أنا شو ذي سميتك سما وبفديك منك كل شي ناقص، ما زادت غير بلا. بفديكي. ايه. ما انا نعرفها باللحن، ما نعرفهاش بالاسم. طب هسه بدي اسالك سؤال يا ضحى. خليني نسال. سمارة، يعني سمارة. سمارة ولا الشامي؟ سمارة ولا الشامي؟ منورة ال live، thank you ميرنا. ليش هيك عم بتعبها انت بالشو اسمه؟ سمارة ابن بلدها يا زلمة. لا بدي اعرف انا ما فهمت في شنو سمارة ولا الشامي؟ مين بالنسبة لك؟ يا زي عنده لحن اخر يغني فيه، لحن بعيد على سمارة. سمارة مين راقية. اغنيته ادمان اكثر؟ عمر غادة المجموعة. ادمان اكثر. سمارة أورورو أورورو. اسمع اسمع اسمع، ما شاء الله هو ذي لحن رومان، يعني احنا لحنه لحن اخر، وسمارة تبع يعني لما واحد يكون بده يسمعه. شو الوضع وانا ما بعرف حتى مين سمارة اللي عم تحكوا عليه؟ اللي تغنيتي عليه قلبي قلبي. ها عرفته، ما بعرفه بس بعرف الغنية. shout out لسمارة، اكيد هو رابر عظيم. تعرفوه تعرفوه. في حدا موسيقي ما بيعرف سمارة؟ اكيد اكيد، ومن الناس اللي بسمع لهم وبحبهم كثير، يعني سمارة حدا مهم تسمعوا من زمان انت. اكيد. كيفت عشان بمدح ابن بلدها، كيفت كيفت. لا لانه اصلا الثقافة الجديدة بالموسيقى، يعني بصراحة خليني احكيك، عم نستوحيها من المغرب العربي ومن برا. هن جماعة سبقونا كثير بهذا النوع وهذا اللون، فنحن هلا عم نفوته. سمارة والله والله ما شاء الله عليه سمارة، استوحوا منه. لعبوا جولة. طيب ضحى، لو اقول لك اهدي اغنية لميكس، شو بتكون الأغنية؟ صعب علي. سميتك سما. ما بيناسبك إلا أربع نسوان. البنات ضد الشباب. يلا صدام. guys، حمادات. ما وصيكم. لك حمادات، ما انا ما راح احكي شيء، بدي بس فعلوا وضعية الفرامة من بعد اذن شواربكم. أنا كنت بدي أسكر هسه، بس أنا سمعت إنه الشامي فاتح جيت. لك حبيبي يا النوس، هلا انت انا متضايق منك. ليش يا أمير حبيب قلبي؟ خذ لنا الجولة أمير، لعبتك الصغيرة على الصدام يا ضحى. أبو أخوي. معلم انا خسران 50 كيلو بموت احمر، مشان تجي لعندي تقول لي بحب شخصيتك القديمة اكثر، ليش حسيتك صاحبتي؟ بدي أقول لك شغلة ضحى، شوفي شو اللي صار. بدي أقول لك شغلة. أنا خلينا نحكي، ما بعرف في التاريخ بالضبط، بس قبل فترة أشهر 5 6، هسا أنا شخصيا ما بعرفك. كنت أنا بسمع أغنية طالعة ترند كانت، ما مليت. أنا سلامي صاحبي من زمان، فهاي الأغنية بسمعها أنا، بس بدخل بسمعها بصراحة، بفوت على الأغنية بس بسمع المقطع تبعك وبطلع منها. طيب. صراحة خلص بحب مقطعك اللي فيها. ما مليت الأغنية، صارت عندي إدمان. بعدين اجيت على الأردن، لسه ما كنت منزل الأغاني هاي الجديدة، سميتك سما وهاي وهاي. كنت مع بشير، تعرف بشير ابن عمو السلاوي؟ بشير السلاوي، قلت له هاي الأغنية، هذا تذكر كلامي، هذا الشامي صوته بجنن، وبعد كم شهر راح يضرب ضربة كثير قوية، واسمع واسأل بشير. قلت له تذكر كلامي، بعد كم شهر شوف راح شو راح يعمل في ال social media. سبحان الله، معناه هو انشهر من كلامك انت هلا. مش هيك، اني كان عندي احساس، كان عندي احساس. اتحس لي انا الشي عندي في المستقبل. يلا هاي قدام الناس، هاي ضحى قعدت لك ضحى. هاي خاطر سبحان الله، تو باش يولينا هو المفتي. هاي انا شو عندي في المستقبل. ايه ضحى، اعطيه اعطيه كمان، اعطيه. والله العظيم ما بمزح، هذا اللي صار. قلت له لابن عمو السلاوي، قلت له الشامي بعد فترة راح يفجر الدنيا، وتذكروا كلامي. ومدحوك، بيحبوك كثير، السلاوي بحبك وبشير بحبك. كثير اصحابي، كثير اصحابي. هسا بالنسبة لك يا ضحى، يعني انت شو بدك توصلي؟ يعني انت هلكتي، هلكتينا. انت اصحاب الفنانين يعني تيك توك 12 مليون، شو بدك كمان؟ يعني حبيت توصل لنا انت تقعد مع الفنانين ومع المشاهير والسلاوي وقاعد تحكي يا امير حبيب قلبي، خذ لنا الجولة بحياتك. يعني انت عندك 12 مليون على التيك توك، وعندك على اليوتيوب بشهر مليون، شو بدك؟ مشان الله هلكتينا. شو بدك؟ اجيت على دبي شريت لامبورجيني، شو بدك؟ قمر الطائي غادر المجموعة. شو بدك؟ ارباحك بالسناب. أنا مش عايشة في دبي، انا عايشة في عاد الشامي. قلت لك بعد ما صارت حياتك يعني. انا قصدي اني قصدي اني مش اني فتاة، اني راهنت انه راح ينجح، انه جد، انه هيك هيك ترجموا لي إياها هم بالتعليقات. ماشي ماشي تمام، كفو انس، انت عندك بعد نظر. يلا يا جماعة كبسوا على الشاشة. بالنسبة لقمر الطائي، اسكت ولا كلمة ولا كلمة. عاملة فيها تركية، عربي ما بتسمع. ليش؟ ما انا ما بسمع تركي كمان على فكرة، بسمع اجنبي انجليزي وبسمع عربي. اي wow، اجنبي سعد الله. هو انجليزي. اجنبي. طيب شو بدك؟ ليه غيران؟ الزلمة 24 ساعة بيقعد بيسجل وبيعمل اغنية عشان تقعد تسمع انجليزي بتفهميش منها كلمة. ال playlist تبعي بسبوتيفاي في بس اغنية عربية. جولة. بتعرف شو سمعيني هسه اغنية انجليزية وترجمي لي كلامها، بتعرفيش مصيبة، ما بتعرفي. ما بتعرف شو بتحكي. ما حرد عليك لانه الحمد لله الكل بيعرف اني بعرف انجليزي وبعرف تركي وبعرف احكي الحمد لله، مش بهايط زي بعض ناس. اسكت الحمد لله. قعد للكل، انت ليه قعد للكل مستقعد لنا؟ طيب where are you from؟ Where are you from? From العراق. عراق. ما حلو. اسمع اسمع. ضحى ضحى، what's your name؟ انت انطقها صح بالاول، انطقها صح. What's your name؟ انجليزيتك هندية. يعني شو اسمك؟ والله. ابو الشامي شو وضعك بالانجليزي؟ انا الشامي بيطلع بيقول شو هذا الاهبل. والله ما بعرف غير how are you. يسعد دينك. معلم انا عم عامل قمع للشركات الانتاج والتوزيع الفني اللي بتتعامل معي. طب ليه ما فتنا؟ طب ليه ضحى؟ انكلخ لي حوت عم يسبح. قاعدين المهم شو؟ قاعدين نحكي لانه ضحى تتهربي فخسرتي، شو بنحكي؟ خسرتي. قاعدين نحكي بس ما حق يعني، هن صافين علينا عم نحكي، مش مركزين مع الجولة. طيب يلا الجولة الثانية. طيب أمير، يلا. فوت. نحكي زي اللبنانيين. طب يلا فوتي. بعدين شو ضحى صرتي تجيب الناس تربحيهم بس اللي ايفونات؟ عند اللي عند شامي شادين حيلهم ما شاء الله، حبيت. يا اخوان يا اخوان، ضحى هكرت الاردن، بتصير توزع ايفونات على باب الدار، ترن على الناس تقول لهم تعالوا خذوا ايفون على الباب، بترن الجرس تعطيك ايفون. ما شاء الله، خمسة وخميس، خمسة وخميس، ما شاء الله. ومازال عندي ايفونات وباش نعطيهم الاسبوع هذا. شبيك انت؟ ها؟ شبيك؟ ما هو متابعيني، انا متابعيني اللي يوصلوني للشهرة، نعطيهم متابعيني ايفونات، ليش ما نعطيهمش؟ Respect. انا خايف تصير توزع علوش. نوزع علوش في الاعياد. والله جاي عيد الاضحى. هاي نوصل على هاي ليش. هاي قدام ال live احلى علوشي بس لعيون ضحى، لانه اول عيد بالاضحى بالاردن، علوشي لعيون راسك هيك علوشي. من عندك انت؟ من عندي انا. صوروها الجولة. صوروها، احلى علوشي بالعيد الاضحى بالاردن لعيون علوش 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 علوش، عشان ضحى اول عيد الها بالاردن بدها تذبح لك خروف. ليه نحب العلوش تجيبه لي درت نذبحه وحدي. بتعرف تذبحيه؟ لا تو نجيب ذباح، احنا حرنا على الذباح. ميكس بيعرف اكيد. ايش دخلك فيه يعني؟ ما بعرفش. علوش. شامي بدي اسالك سؤال. والله حبيبي. تاكل كرشات ومصران تاع الخروف؟ انا ابي لحام. يعني بتاكل مصران وكرشات؟ اي، ولسانات ونخاعات. يسعد دينك ولك انت. لا. لا يا صاحب. بس انزل على تركيا بالدفقة انا وياك لسانات مع اسمع كيلو. صحيح، تعال انت من يوم اللي عرفتك بتحكي لي بدي بتدق لي قمر جاي على تركيا. لا جاي جاي والله جاي. التكبيس يا جماعة، ما نخسروش الجولة هذه يا جماعة. هاي الجولة لازم نفوز على ضحى عشان ناكل. والله انه انا عم فوت التاريخ. اول مرة فوت على التيك توك وعم خسر الضحايا التاريخية تبع التيك توك وقمر الطائي. يا انا ماني تاريخية تبع تيك توك. احنا قاعدين نسولف ونحكي، اما ما شاء الله عليك، هي مش مسألة يعني تاريخية، انت ما شاء الله عليك. كبس ضحى، والله thank you، منور ال live والله thank you. ضحى كبس. كبس، هي انا كبس و share و double وجحفلة. حبايبي حبايبي. انا هلا عرفت ليش فوت على التيك توك بلاقي ناس نايمة على ال live. ليش؟ لانه بينيم. ناعس. انت فاتح في الليل وانت حمس حالك، يعني انت مش متعود على اللايفات ولا ما احلام تتعود بيهم تصير ما تقدرش. بس صح، انت شوي فاتح متاخر صح؟ وراك شوي. هو انا حتى معلم انت تارك كل شيء لاحق الفينير. ولك شو الفينير. صحيح، تعال احكي لك بصراحة. هذا ضحى الشامي كان قديش وزنك؟ بركة. قديش يعني تقريبا؟ يعني فوق ال 120 بمنيح. 120 كيلو بس. والله العظيم لما كنت أشوفه هو سمين هيبة. والله ارجع سمين مير. جد جد، هسه برجيكم على الشاشة هيبة. لما نحف هيك كحت جسمه صار نحيف نحيف نحيف. النصائح أحلى عليك، واسأل التعليقات اللي عندك كلامي صح ولا غلط. أناس، هذا موضوع يعني خاص للرجال. أناس. شو رأيك نفتح موضوع غير عن الشام يعني؟ هو حس انه هو صار عم ينحكى كل شيء عنه، عم تحكي. طب بلكي ما بده يحكي هو. لا لا رواق، بس لخبرك شيء جديد لازم. كان وزني ماله عبء علي، بس انا بني ادم يعني هيك عندي هدف جسدي حاب اوصل له بحياتي، فما كان فيني اطلع six pack وعندي كتلة دهنية قد وزنك كله. والله الشامي حاطط six pack براسه. thank you عبد الله. سميتك six pack، سميتك نجم، مطرت ال six pack. يسعد دينك عم الشامي، واقطع، بدنا نشغل الاغنية لعيونك. يلا روح شد. انس انس، تليفونك رح يطفي شحن. ان شاء الله يطفي، اتمنى يطفي. Serioxyl Advance by L'Oreal Professionnel. تليفونك رح يطفي شحن. بعمل حرب لعيونك. كيف عرفتي؟ six مش يعلق، قاعد يعلق عندك. ايه عم يعلق. ها رح يطفي تليفون امير شحن. امير امير، دير بالك اخوي، حبايبي كلكم عم نتابع. الباشا يا الباشا يا الباشا يا الباشا، جحفله جحفله. لا تجحفلوا، لا تجحفلوا، لا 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 لا. كفو. يسعد دينك يا الفاصلة هسه الفاصلة. امير الله يسامحك يا امير. يسعد دينك يا الباشا. أخوي. يسعد دينكم والله، والله يسعد دينكم. يلا شو؟ يلا افتحوا الفاصلة. اسمع اسمع الطرب، اسمع اسمع، بدي اشغلها على البلوتوث. يلا. عم كان فيني اكتمه، هلا اذا شغل غنيتي كيف بدي اكتمه؟ تسمع اغانيكم؟ ها؟ لما تكون تسايق في السيارة تسمع اغانيك؟ لا. والله؟ ما حدا بحس بحب يسمع الشيء اللي هو بيعمله، انا ما بحب حدا يشوف فيديوهاتي حتى قدامي. انا ساعات انزل فيديو يوتيوب ما شاهدوا شاهدوا هيك. السلام عليكم. هات اشبك بلوتوث، بدي احط اغنية. كيفكم؟ hi قمر، hi الشامي. hi جلال. شو بدك؟ بدي اشبك اغنية على ما لا، التليفون. شحني 10، شحني 10. بس حل هي الشحن. لا. بدي احط اغنية، هي ضروري بدي اسمع. جماعة اليوتيوب كيف يضحكوا مع بعض. شو بهم جماعة اليوتيوب؟ لكن تحبوا تعرفوا على جماعة اليوتيوب كيفاش يضحكوا مع بعض؟ لا، شفنا بعض في الحياة، كيف كنا؟ ما كنا ناس حلوة؟ يعني انا قلت لك في اللايفات، يعني في اللايفات كيف؟ نحن ناس يعني كيف اقول لك؟ بلوتوث اشبك. اي okay okay يلا. نحن ناس على طبيعتنا، يعني عفويين. انتم ناس تحبوا تعيشوا لمدة ربع ساعة. انا يعني شيء منيح ولا لا؟ انا يعني بس يوتيوبر. حالي بعالم موازي. طلي هي قمر محتار، هي TikToker ولا هي YouTuber ولا هي من الواتساب ولا من الفيسبوك. فايبر. انا YouTuber، انا YouTuber، انا سنة كاملة ما عندي غير يوتيوب. يا أنا أنس. YouTuber. شو؟ شبكات؟ لا. بس حل عن قمر، انت حل عن قمر مشان الله. قمر انا جايك على تركيا. لك ما تجي، جايك. ما تجي، خليك بدبي، حل عني، مسافرة انا عم تركيا، مسافرة. شو اسمه؟ JBL. JBL. يلا اكتبوا لي بالتعليقات حبايبي شو الاغنية اللي اشغلها. بارد جولة. للشامي للشامي، بس شو الاغنية؟ اعطيني يا زلمة، اعطيني، بدي اكله. جولة الفاصلة جماعة. انا رح شغل. لا لا لا، بحياة امك. وقف وقف، لحظة لحظة. لا، والله. شامي شامي، مين شغل، انا ولا هو؟ انا حاقد على انس، انت شغل. يلا. يا واطي. هاي بحبها هاي، هاي بحياة امك. هاي؟ شغل. انا كنت شغل هاي. يلا اتفقنا انه يا اغنية بدنا نصحي ميسي من النوم. واسمع. كاميرا واو. بعد عني يفضح عينك، شو بك انت؟ انس دايما متحمس. يلا يا اخوان، يلا يلا، على الصدام ضحى. اقعدوا شوية، مش تصوروا في فيديو يوتيوب، راه اقعدوا قدام الكاميرا. ولك number 1 نوني، مش شايفكم. انا زبالة اليوم. في ناس نايمة، في ناس نايمة. عزوت يعني اللي نايم بضل نايم واللي بده يصحى بيصحى. عندك جيران، يعني في ناس نايمة. مين قد ايه مدة الأغنية؟ 3 دقايق. يلا يا اخوان خلينا. صح؟ الصوت ايه؟ ليش؟ يعني تبعيتك. لا دقيقة، صوتها بجنن شوي، فيها اشي غلط. مين فايز؟ انس ليش تليفونك بيعلق ليش؟ عم يعلق كثير، يا اما النت عندك او التليفون مع انس كثير مربعات عم عم نشوفك. يعلق من وشه. لعيونكم بدي اشغل ال 4G. انا مشغله 4G ما قلت لعيونكم. انا ال 4G مش لاقي لحدا بشغله. الله عليك. يغني سميتك سما. يغني سميتك سما. لا والله. ولك ماكس سولارات، الله ماكس سيارات. جاي يسكن بدبي كمان شهر. يا اخوان ميكس لو تشوفوه يا اخوان، 50 واحد على الطاولة. سامي يعني ما تضحك انت، ليش هيك عامل ترى؟ ايوه ترى أنا بحبك. ادراك لانه متاخرة. ثواني شوي. مركب شامي فينير حبيبي. اليوم، ركب فينير اليوم الشامي. اليوم اول مرة يطلع بث لهيك نعم. شامي. يفضح عينك. ثواني شوي بس لخبرك معلومة عن التيك توك تبعكم. طلع بيعمل تبييض اسنان لحاله، انا مالي عامل شيء. انا نعم. فتحت ليه طيب يبيض لي اسناني؟ قسم بالله مو عامل شيء انا. طب اخوي يمكن هاد فلتر للاسنان no؟ ايه كثير سيء. سيسام حاول شيله. طب انت شو مالك مكتئب؟ انا في بني؟ شو مالك مكتئب؟ لا يا زلمة لذيذ، انا مالي مكتئب، بس انا هيك نعسان شوي، بس رايق يعني، اموري رايقة. شو مالك؟ تشاو. ليش حاسس الكل معصب؟ شو مالكم يا اخوان؟ انا عم بعمل لحظة ادراك، حاسه حالي بعالم موازي بس. ليش كلكم معصبين؟ انا مش معصبة انا. ما انت اول ما فت نطيتيني كلمة جماعة اليوتيوب. عادي جماعة اليوتيوب مشكلة. شو قالت؟ بالعكس هيبة، هيبة جلال، هيبة جماعة اليوتيوب. شو يعني قلت لك جماعة اليوتيوب يعني حلوة، ما هيش كلمة مش يعني حلوة. بس يا عبد الله thank you، شكرا. هاني انا يقولوا لي جماعة التيك توك. okay. يا اخوان اسمعوا، دير بالكم من الجحفل. لا رح نتجحفل. اعطوا انا حزوتي انت بتيجي لعندي بفوزك، بتروح عند الشامي هو بفوزك. اعطوا لكزز، اعطوا لكزز. يلا حبايبي لعيون ضحى، خلينا نفوز هالجولة. اسألي شو كمال ولا لا فهمت؟ يا جماعة الفرق قليل ترى بال جماعة الجحفلة الفرق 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 قليل. اخوان مشان الله مشان الله مشان الله. انس غير تليفونك، انت مشغل 4G ولسه عم تقطع الصورة عندك. يلا حبايبي حبايبي ديروا بالكم، جحفلوها بوردة. لا والله جحفلوكم. لا لا حبايبي، لا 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 والله لا. جحفلنا. لا لا يا اخوان، خلينا نحط على وشي عشان ما نخسر. لا فزنا خلاص فزنا. easy easy. كنت مفكر حالي خسران، لقيت حوت عم يسمع. اموري رواق. شامي وين ساكن؟ بمكان مو معروف اسمه اورفا. تركيا. تدخل تدخل في البث. تركيا. غرفة بغرفة بغرفة اسم المنطقة. يا شامي حكوا لك شو الاشياء اللي بندوك؟ ايه حطه بالخرج، حاطه على جنب. حتى لما طلع دخان من تمك راه. اذا بين الدخان بتاكل تحذير وكلنا بنروح فيها، مش بس انت. الشغلات اللي بتحضرك، شوف شو الشغلات اللي بتحرضك. اول شغله انك تكون طالع مع قمر جست. يا اخوان والله انكم نفسيات، ويعني الواحد باليوم مسافر مبسوط، يعني ضحى ليش يعني شو وين رايح انت؟ مو كله عابس، اليوم اليوم كله نفسيات، ما انا ضحكت يا اخوي اخوي. الله يا انس ما شاء الله، مرة رحت للمالديف. كلنا حنموت. مصاري مصاري يا انس مصاري، رحت للمالديف عندك شهر مصاري ما شاء الله. فوت من سناب مصاري؟ احكي لك. ايه بعرف بعرف، شفتهم شفتهم. اسمعي اسمعي اسمعي، يا اخوان ترى بس stories، ها ترى بس على ال stories، بس واحد ينشر stories على السناب شات بياخذ مصاري. يا فضحنا خلص فضحنا. انا ما بيجيني مصاري، لا تجمع، انا ما بيجيني، ماني موثقة لسه، ما تجمع. إيه هو بس يحكي عن تصيري زي أنس انس هو. مشهورة بصير اعطوكي. يا علينا عندي مليون على السناب. يا انس مليون؟ بعد طب خلص. okay مليون، مليون على التحدي وقدام كل المشاهير بال social media. بطلع بنزل مشاهداتي، مشاهداتي بالسناب شات مجموعهم 100 100 مليون و70 مليون، يعني 170 انا مليون. كل story عندي بوصل 7 و8 مليون مشاهده، وتاني شيء ماني مضطر ادخل بتحدي معك. لا، دقيقة، دقيقة، انت وياها، دقيقة. انت وياها. دقيقة. انا مشاهداتي على السناب شات. طب شوي شوي، طب خليه ثابت. شهر واحد جابوا 2 مليار على السناب شات. طب انساك منك. يلا. ضحى. كله صاير 7 و8 مليون. ضحى. مدري شو. ضحى. عزوتي. انت كنت في دبي. شفتي مشاهدات على السناب بعينك ولا لا؟ شفتهم، ايه. ملايين ولا مش ملايين؟ يا بدي ما بديش مشاهدات، بدي المصاري كمان. تعال احكي لك ضحى، انت ما شفتي اعطينا اعطينا صاحبك بعد، انس بعد. تتذكر لما رحنا escape room؟ اي. وانس ما نزل موبايل من ايده، صح؟ اي، ليش؟ حزري بهداك اليوم صور فوق 600 frame. بنحضر بنحضر. غريب، الناس يقولوا لي ما نزل شيء، وهو طول اليوم هو يصور. بنحضر بنحضر، تحكيش. احكي. احكي احكي، ما تنحذر ما تنحذر والله. تعال تعال تعال. هسه انت ليش يعني هسه احنا قاعدين بنمزح ونضحك معه، ليش انتم منفسنين يعني؟ يعني قمر زي اللي مقتول. منفسنين مبسوطين احنا هلا لما نسمع قديش تدخل انت ننبسط. طيب اسمعوا يا جماعة، انا رايحة، ماشي؟ انا رايحة، يلا. شو رايحة؟ مش شايفة قدامك ثلاثة أساطير؟ ثلاثة أساطير. قمر، شوفي كم يدخلوا الناس من البرنامج الأصفر. ثلاثة أساطير قدامك. يا ضحى، طيب هذا مشخصنة معي أنس. يه ايه، مش مو يا اخوان، يعني شو انكم نفسيات محمضة وطز بالتيك توك. والله غير بقى الموضوع، والله غير الموضوع، والله والله. قمر قمر، شوف ما بتعرف حدا غير قمر، حل عني. يا قمر حابب يغير الموضوع، يفهمي يفهمي، حابب يغير. ما يغيروا فيني. يا قمر قمر فاهمك شغله. والله نسانا الموضوع يا ضحى. يا اخوان اسمع بدي اقول لكم شغله. ابعث لي ابعث لي السعر تو نقولوا انا. رح ابعث لك، ماشي خلص. يلا ابعث لي السعر. كمان في كم صفر كم صفر؟ يلا انا بدي اطلع، بدي اروح، بدي اسكر اصلا. من شان الله. لا قمر. لا لا بعرف مش قادرة تتنفس بلاي، تحمل. يلا bye. ان شاء الله لا تسكري قمر. لا تترجاني، لا تترجاني. عشان حلال والحرام 4 من قمر، من شان الله. لا 4 في كم يوم؟ شرفت فيك الشامي. ضحى يلا bye. جلال ساعات. يلا bye bye قمر. قمر. ها الواحد بيقول تصبح خير، good night اشي. صباح الخير، الساعة 6 الصبح، صباح الخير. يلا bye. يلا bye جماعة، يلا ديروا بالكم. صرعت صرعت، أحلام العصر، أحلام المغرب، أحلام الفجر، أحلام الظهر. اسمعوا دخلت وانصرعت ومش فاهمة أنا وين، وهذا مشخصنها وياي أنس، وأنا أتنرفز بسرعة. thank you عبد الله، thank you عبد الله، والله شكرا شكرا.